المطاحد توحيد معنی اکیلا توحید معنی اکیلا لا إله لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له له الملك له الملك وله الحمد وله الحمد يحيي يحيي ويميت ويميت وهو وهو حي لا يموت حي لا يموت أبدا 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 ذو الجلال والإكرام ذو الجلال والإكرام بيده الخير بيده الخير وهو على كل وهو على كل شيء قدير شيء